السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنشوفوا كذلك درس آخر اللي هو التوازي والتعامد. إذا بلا ما نطول عليكم نبداو في الدرس. غادي نبداو بالتعامد هو الأول، عاد نمروا للتوازي. غادي نعتمدوا التعامد في إنشاء مستقيمات متوازية. إذا أول شيء غادي نرسموا مستقيم دائم مازن، نسميوه مثلا مستقيم أ. مزيان، بغينا نديرو المستقيم العمودي عليه. إذا باش نديروه المستقيم العمودي عليه اش اللي تنديرو؟ تنستعملو الزاوية القائمة في الكوس اللي هي في المثلث. مزيان، إذا نستعمل الزاوية القائمة خاصها هاد الحافة تجي مع المستقيم بحال بغينا نرسمو. يبان لينا هنا، يبان لينا ونقادوه مزيان بحال بغينا نرسموه. من بعد ترسمو في هاد الجهة الأخرى بحال بغينا نشكلو زاوية قائمة معاه. دائما تفاداو أنكم توصلوا حتى الرأس ديال المثلث هنا في هاد المكان، حيت تيكون داير الأغلبية تيكون موكول وتيكون داير، غادي يعطيك رسم خاطئ. ديما نرسم هنا واحد الجزء المستقيم ومن بعد منو تنرسمو تنقومو بالإطالة ديال هاد المستقيم. تيبان لينا هنا مقال ورسمو. إذا تنحصلو على مستقيما متعامدا نسميوه المستقيم مثلا ب، مستقيم ب، وتنديرو الرمز ديال التعامد. إذا مستقيما متعامدا تيشكلوا لنا 4 زوايا قائمة، يعني فين ما وضعنا غادي نصيبو زاوية قائمة. فاهمين؟ إذا هذه الطريقة الأولى باستعمال الكوس. مفهوم؟ إذا هادو مستقيمان متعامدا. إذا كنكتبوا المستقيم أ والمستقيم ب متعامدا، أو المستقيم أ عمودي على المستقيم ب، في نفس الوقت المستقيم ب راه عمودي على المستقيم أ، والرياضيات تنديرو أ المستقيم أ عمودي تنديرو ت كبيرة مقلوب بحال هكا. إذا هذا هو التعامد على المستقيم ب. إذا هادو هما الرموز ديال الرياضيات اللي غادي تشوفوها من بعد ومزيان نعرفوها حتى دابا. إذا المستقيم أ عمودي على المستقيم ب، هذه راه جملة رياضية. مزيان، غنشوفوا الآن. إذا عقلتوا على الطريقة غادي نمشيو نشوفوا التعامد، عفوا التوازي. غنمشيو للتوازي، غادي نمشيو نرسمو مستقيم مثلا بحال هنا. غنديرو مستقيم هكذا مزيان. بغينا نديرو هذا المستقيم مثلا نسميوه مستقيم دي واحد، وبغينا نديرو مستقيم موازي ليه ولكن غادي نستعملو التعامد. تنجي تنوضع هكذا بحال بغيت ندير عمودي، نفس الطريقة ديال التعامد، ولكن تناخد غير نقطة. تنشوف واحد المسافة، مثلا خديت أنا هنا 20 سنتيمتر اللي عندكم نتوما 2 سنتيمتر. مزيان، إذا هاد 2 سنتيمتر وتنوضع نقطة. غنبدل نغير المكان ونوضع كذلك نفس الوضع التعامد، ولكن خديت في الأول 2 حتى دابا ناخد 2. إلا خديت 20 سنتيمتر ندير 20 سنتيمتر. خديت 3 حتى في المرة الثانية ندير 3. وترسم المستقيم الذي يمر من هاتين النقطتين اللتان تبعدان عن المستقيم دي واحد ب 20 سنتيمتر، وتنحصلوا على مستقيما متوازيا ونسميه مثلا ب 2. مزيان، إذا هذه الطريقة ديال التوازي طريقة باستعمال الكوس. نرسموها نشوفوها مثلا. نقدروا نقول لك ارسم مستقيما متوازيا بحيث المسافة التي بينهما مثلا 3 سنتيمتر. غادي نرسم في الاتجاه الآخر، نرسمو مثلا مستقيم نسميه دي، رموز رياضية دي كبيرة. غادي نجيو مثلا قلنا 3 سنتيمتر، غادي نجي ناخد 3 ونوضع. دائما نستعملو التعامد هنا، ومن بعد ناخد 3 سنتيمتر نوضع نقطة. نغير المكان ونوضع تاني بنفس الطريقة. شحال خدينا في الأول 3 حتى دابا ناخدو 3. نوضعو نقطة ومن بعد نرسمو المستقيم الذي يمر من هاتين النقطتين ونسميه مثلا مستقيم دلتا. دلتا هي الرمز في الرياضيات بحال المثلث وتتسمى دلتا، مستقيم دلتا. إذا المستقيم دي ومستقيم دلتا إذا كيف هما متوازيان. تندير دي بين قوسين
تنديرو تساوي مائلة بحال مستقيما متوازيا هنا يوازي المستقيم دلتا. هذه هي جملة رياضية. دلتا المستقيم دلتا يوازي المستقيم دي، ولا المستقيم دي يوازي المستقيم دلتا، أو المستقيمان دي ودلتا متوازيان. إذا شفنا طريقة باستعمال الكوس. نمشيو الآن نشوفو التعامل باستعمال البركار. نرسمو مستقيم مثلا نسميوه مستقيم أ، وبغينا نرسمو مستقيم ب يوازي المستقيم أ. ولكن بعض المرات يقدر يطلبها منا في الامتحان يقول لك باستعمال البركار مع ترك آثار البركار، يعني تخلي الآثار ديال البركار. الطريقة جد سهلة، تناخدو نقطتين من المستقيم أ، خذ نقطتين يكونوا شويه متباعدين، ما يكونوش قراب بزاف ما يكونوش بعاد بزاف. تناخدو نقطتين وتناخدو نقطة خارج المستقيم، إما هنا إما هنا بحال ناخد مثلا هنا. مفهوم؟ إذا تناخدو 3 نقط، نقطتان تنتميان إلى المستقيم. عفوا هنا راه تنتكلم على التوازي ماشي التعامل، تنتكلم على باش ما ننساوش هنا تنتكلموا على حتى التعامد راه نفس الشيء. إذا تكلمنا حنا قلنا التعامد ديما نديرو التعامد ماشي مشكل. بالنسبة للتعامد بما أن هنا تسميح إذا غادي نديرو التوازي. هنا تنتكلموا على التوازي تسميح، نتكلموا على التوازي. في التوازي تناخدو نقطتان بالمستقيم ونقطة خارج المستقيم. مزيان. من بعد تناخدو البركار. تبع معايا بطريقة بسيطة. غنجي نوضع الإبرة على هاد النقطة اللي تنتمي للمستقيم هنا، هاد المسافة اللي هنا بحال بغينا نديرو متوازي الأضلاع ولا مستطيل نفس بحال الإنشاء ديالو. وغادي ناخد هاد المسافة اللي هنا غادي ننقلها لهنا بسهولة. مفهومة؟ وندير هنا قوس. فهمنا؟ إذا جا قلنا تنجيو ناخدو هاد المسافة اللي هنا بالبركار، الإبرة تكون هنا، من بعد تنديرو الإزاحة لهذا المكان تنتقلو لهنا وندير قوس. مزيان. الطريقة الثانية من بعد منا اش ندير؟ ناخذ المسافة اللي بين النقطتين اللي على المستقيم، هذه المسافة اللي بين النقطتين اللي على المستقيم، وتنقلها للجهة الأخرى. تنوضع الإبرة على هذه النقطة وتندير قوس. مفهوم؟ ومن بعد تعطينا واحد نقطة تقاطع هنا، وهي اللي غادي تمر منها ومن هذه غادي يمر المستقيم ب، ونسميوه المستقيم ب. إذا المستقيم ب والمستقيم أ كيفاهما متوازيان. مفهوم؟ إذا أعيد نعاودو باش نضبطو. اش قلنا؟ أول شيء ناخدو بديتي من هنا، بديتي من بحال نفس الشيء ماشي مشكل. قلنا ناخدو هذا القياس هذا ونديوه للجهة الأخرى ديال هذه النقطة ونوضعو الإبرة هنا ونديرو قوس. من بعد منها ناخدو هذه المسافة ديال هنا اللي بين النقطتين اللي على المستقيم وتنديوها للجهة الأخرى، تنوضعو الإبرة على النقطة اللي هنا وتنديرو قوس. ونقطة التقاطع هي النقطة التالية اللي تنبحثو عليها باش وضعنا حنا النقطة الأولى هنا وتنرسمو المستقيم اللي تيمر منهم معا. إذا هذه هي الطريقة والآثار ديال البركار هما هادو اللي تكلمنا عليهم مع ترك آثار البركار. نمشيو الآن للتعامل. إذا غنمشيو دابا تكلمنا على التوازي باستعمال البركار، غنمشيو التعامل باستعمال. نمسحو غادي نعاودو نرجعو ليها اليمين نمسحو باش نفهمو مزيان. إذا نرسمو مستقيم نديرو في الجهة الأخرى، بغينا نديرو العمودي على هذا المستقيم مثلا نسميوه مستقيم أ. شنو اللي تنديرو؟ تناخدو نقطتين من المستقيم بحال كيما شفنا في التوازي نفس الشيء. تناخدو غير هنا تناخدو غير نقطتين ماشي 3 نقط، تناخدو نقطتين من المستقيم يكونوا مبعدين شويه، ما يكونوش مقاربين بزاف ما يكونوش بعاد بزاف باش ما يجيكمش الصعوبه في الرسم. هي راه بحالها خلينا مقاربين ومبعدين بحال شي مشكل. إذا تناخد نقطتين ونوضع الإبرة على هذه النقطة اللي هنا مثلا ونفتح الفتحة. الفتحة فاش نفتحوها
نحاولوا نفوتوا المنتصف. هذه راه قطع، تكلمنا على القطع. نحاولوا نتجاوزوا المنتصف، حيت الا درنا صغر ما غاديش يتحقق لينا داكشي اللي بغينا. الا غادي نتجاوزوا نقدروا نوصلوا حتى لهاد النقطه الاخرى، نقدروا نفوتوها ماشي مشكل. حنا من الافضل يكون قريب شويه لديك النقطه. تنديروا قوس في هذه الجهه وقوس في الجهه الاخرى ديال المستقيم. مزيان. اذا اش قلنا؟ نديروا قوس هنا وقوس هنا، ونحافظوا على نفس الفتحه ما نغيروهاش، ونوضعوا الابره في الجهه الاخرى ونديروا نفس القوس وتعطينا نقطتان في التقاطع. اذا ها نقطه التقاطع وها النقطه الاخرى، وترسم المستقيم اللي تيمر من هذه النقطتين. اذا هذا التعامد باستعمال البركات. ولا بغينا نتاكدوا نوضعوا ونشوفوا واش عندنا فعلا زاويه قائمه. اذا عندنا زاويه قائمه، اذا هذا المستقيم مثلا هذا المستقيم اف، ونديرو ما نساوش الرمز ديال التعامد. مزيان. اذا هذا الشيء اللي كاين. اذا التعامد باستعمال البركه وباستعمال الكوس، والتوازي كذلك باستعمال البركه وباستعمال الكوس. نتمنى تكونوا استفدتم من الدرس هذا، والى لقاء اخر باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.